Salut les filles, Inch'Allah تكونوا bien, ça va tout le monde. Bon, je sais عندي بزاف ما درت tutoriel. Enfin, j'ai décidé ندير لكم tutoriel. Bon, le tutoriel تاع اليوم c'est un smoky اللي جبتوه من انستغرام. جبتوه من انستغرام. وشوفوا حنقول لكم حاجه peut-être vous ne croyez pas, peut-être تقولوا على بالكم بلي جي با même pas essayé باش نديرو وحدي. Directement شفتو درتو كابتور d'écran وديسيديت نجيبو ونديرو لكم. ها هو راهو لو سموكي. Je ne sais pas si ça se voit pas bien. هذا هو. جبتو لكم باش تشوفوه. درتو لكم تبعوا كاع لي زيتاب ان شاء الله تكونوا استفدتوا من لي زيتاب هادو اللي وريتهم لك. حاجه وريتهم لكم، حاجه واحده اخرى بعتولي اذا عندكم كشلوكاكم حايبين نديرو لكم. Enfin, on va commencer par la paupière. On va faire une base في la paupière تاعنا. عندنا une base nette. La base, on va commencer faire un anti-cerne. انا ندير هذا نوت. l'essentiel يكون anti-cerne تاعك بالجون. واللي عندها اون باز دو بوبيير تقدر دير، واللي ما عندهاش نورمال دير هذا. انا ندير هذا نوت. كاع لا بوبيير تاعنا وهذا avec un beauty blender. Après نديرو ان باج. انا ندير هذا لو باج من روبي روز. لي كولور تاعو شابين بزاف روبي روز. لي باليت تاع روبي روز، لي باليت تاعو بزاف شابين. نديروه كاع. كامل العين نديروا لها هذاك لو باج باش نستومبيو هذيك الفوندوتان بليتو لونتيسير. اللي نعاودو ناخدو لا باليت واحده اخرى تاع ريفوليسيون نبداو منها. هذا نيمبورط كال ميم الا ما عندكش لا باليت ريفوليسيون تقدري نيمبورط كال هايلايت يكون شويه بالباج نديروه هنا. نزوم لكم شويه باش تشوفوا لي كولور بيان. ابري ندو لا باليت مورفي ندو منها هاد لا كولور. نخدمو في الكسره الفوقانيه تاع العين هذه. ندو منها المارون مارون. نعاودو تاني اوسي نزيدوه وين درنا هذاك الجون ان فيولي. نسيو نديرو بلاندينغ بين المارون هذاك والفيولي اللي درناه. نيتوايو هذاك لو بانسو اللي اتيليزيناه ونسيو نديرو بلاندينغ بين لي دو كولور اللي درناهم المارون والفيولي هذاك. انا اتيليزيت هذا الليبستيك من هدى بيوتي في دو كوتي. براسكم نتوما vous avez le choix n'importe quel lipstick. l'essentiel تكون لا كولور تاعو هكا. نحطوه في وسط العين. وشنو لازم بك تكوني غابي تدي ان بانسو بلا كيما هذا قبل ما ينشف
essayez تحطيه un peu partout comme ça فارغ بوبيغ تاعك هنا. ونزيدي با الا حسيتو مازال ناقص كاش بلاصه نورمال زيدو برك. هاي تكوني غابيد باش ما ينشفلكش. نزيد نوريكم في العين الاخرى. عمرو كاع لابوبيغ هادي. الاين رجال انا نوتيليزي هذا مايبلين نبختك الاين رجال. avec pinceau. دوكا نخدمو غير على الكوتي لا مواتي تاع ماشي لا مواتي بلوس كو لا مواتي تاع العين هنايا لبرا. نبداو من تحت. استناو نزوم لكم شويه باش يبان لكم كاع لي زيتاب بيان. نديرو ان تري واحد اخر من الفوق سي نفتحوا العين باش تقدري تعرفي الكسره تاع العين وين راهي. après on va essayer de colorer الداخل. علاش قلتلكم تيتيليزيو جل ماشي ليكيد باش تقدروا من بعد نتوما الا درتو اون فوت ولا حاجه تقدروا من بعد تمسحوها. سيو من بعد نشوفوا عيننا اسك نزيدو نجبدو ولا لا. comme ça. Après on va faire quoi? ندو ان بانسو يكون بلا اللي تيليزيناه من قبيله باش استومبينا هذاك الكلوس اللي درناه الفوق ليبستيك بليتو تاع هدى بيوتي. ومن بعد essayez de blending هنا باش ما يبانش دو تري ديفيرون لا. باش يبانو هنا نورمال. بون كملت العين الاخرى كيما هادي. ابخي ندو شويه كونسيلر نحطوه في الايد اون بروس كيما هادي ندو ابان دو كونسيلر. سي سا لاستوس في هاد الميك اب. جيمري بيان تشوفوا بيان هنا سي كوا. ومن بعد نروحو لا فان تاع العين نحطو كونسيلر بالعقل ابان نسيو نديرو ان في comme ça. طيب هكذا جوست وين درنا لو نوار اون فال نيتوايو باش يعطينا هكا باش يبان مجبود. دوكا نزيد نوريكم في العين الاخرى اوسي باش تفهموني بيسك هذا هو لاستوس تاع هذا المكياج.
تروحوا هنا وانتم فاتحين عينيكم بيان سور كومسا وتجبدوه لبرا. شتو لا ديفيرونس كي تجبدوه ومن بعد يتجبد يعطيكم لا فورم تاع العين. نزيدو ندو كونسيلر ونروحو من التحت تنيتوايو اوسي من التحت. فوالا اوسي العين الاخرى ومن نيتوايي هكذا. كل وحده تقدر تلقى لو في تاع العين تاعها من برا، كل وحده تلقى لا فورم تاع لو في تاعها هنا برا. انت كي تنيتوايي تلقاي ومن بعد لا فورم تاع العين تاعك من برا. سي نعاودو ناخدو لا باليت تاع مورفي ندو منها دو نوار لو ميم بانسو اللي خدمنا به حطينا به هذا اللي حطينا به الليبستيك وحطينا به وحبستومبينا به الجل ايلاينر. ندو دو نوار به نروحو لهداك لو نوار باش نستومبيوه باسكو الجل وحده ما يحبسش يدير لكم اون ديغا ابري الا خليتوه وحده. ستومبيوه بالنوار هكذا يحبس ما يزيدش يتحرك. نبرو دو نوار هكا بالعقل فوالي تو دوسمون. جامي نتقلقوا كي نكونوا نديروا في ميك اب ونقولوا ما صلحش هاد المره. الا ما صلحش هاد المره يصلح اون اوتر فوا. الا ما صلحش اون اساي ما نكرهوش ما نملوش ودائما نخدموا تو دوسمون ما نتقلقوش نخدموا لي زيتاب تو دوسمون بالعقل ما نتقلقوا من حتى حاجه باش لافان تكون حاجه شابه. لا دوزيام هكذا اوسي on met du noir. C'est pas obligé يكون l'essentiel noir, c'est pas obligé من morphé ولا l'essentiel noir. tout doucement. هنا وين نيتواينا بالكونسيلر نعاودو ندو لا ميم كولور اللي ديناها الاولى هذيكا المورفي ابان برك ماشي بزاف avec un estompeur. Aussi on allait tout doucement on va rectifier هذاك اللي نتوايناه. tout doucement comme ça. نعاودو وين نتواينا ابان كوم سا. نزومي لكم ابان باش تشوفوا لي كولور. اون بري انا جي بري سا من نوبا سي دو غليتر ليكيد فيه سي فاسيل اوسي تخدموا به شغل كيما تاع العين هادي الي ترو فاسيل تعاون في الخدمه. لو تري هذا اللي خليناه هنا الفوق ندو هذا allez tout doucement. Vous fermez pas les yeux parce qu'il dit comme une trace après.
ومن بعد بور لا بوبيغ التحتانيه هذه لو با تاع العين نعاودو ندو لا كولور اللي ديناها هنايا الفوق اللي ديناها هذه من مورفي خو ابان نمشيو كاع التحتاني تاع العين نزيدو ندو تاني لو مارون اللي تيليزيناه من الفوق نزيدوه فوقو شغل نفس لا ميثود اللي درناها هنا الفوق نعاودوها هنا لتحت كدا ومن بعد بلندينغ تاني اوسي جامي تخافوا من لي كولور هكذا كي ديروهم نورمال باسكو من بعد تخلطوا لي كولور مع بعضهم سا دون دي كولور بزاف شابين في الاول تخافوا منهم يبانو سي دي كولور خفيفه كاع شغل يبانو ابري نورمال زيد هاد مزيان نديرو هذاك شو الجولي نزيدو دو مارون نتو اون بان بروبر او ستالون un pinceau ils sont propres comme celui-ci blending خلطوا كاع دي كولور voilà je vais utiliser هذا تاني باللي نوار حمزه الناس يتعملوا لي bon pour le fond de teint راح نutiliser هذا ماكي فور ايفر اتش دي ومن بعد نكتب لكم الوضع ونشوفوا كاع لي كولور اللي utiliزيتهم وكاع لي فريكونس تاعهم هنutiliser هذا البانسو سي مون بريفيري بيان سور ندير باز ندير هذه الباز بديت بها مثلا بالمرتي كاع المكياج بديت بها راح نutiliser هذا بيوتي كونتور نسي ندير كونتور الفيساج تاعي ما بروشي با وندرتو لا كولور هذيك تاعكم هنا تحطو تحتها ندير كونتور ابري الفيساج تاعي بيوتي بلندر bon la poudre راح نutiliser هذه من ريفولوسيون بودر ليبر بلانش نutiliزوها بلانش كيما هذه باش نصاوبها للميساج ديالنا ندير لك باش ندير خليو كيلكو سكوند ومن بعد نحيوه اللي utiliزيتو فوق تسمي لا كولور هو اللي راح نديرو في الليبر لا فيها يعني 18 بورسون pour le fard à joues نutiliser هذا فلورمار لا كولور تاعو كيفاش داير لا كولور تاعو سي مون بريفيري نحبو بزاف هذا نسيي ندير به كونجورينغ للوجه و ميم طون فار ا جو avec une brosse comme ça هذه تاني فلورمار خلاص تنجح après une brosse on va nettoyer la boule de